كنداء استغاثة لجميع مكونات هذه المدينة هذه، المشاكل اللي كتخط فيها المدينة واللي كتخط فيها فريق حسنيه اكادير بالضبط، لا من ناحية التسيير، لا من ناحية تعاطي الفرق، تعاطي المكونات الادارة مع المشاكل اللي كتخط فيها الحسنيه. مثلا الملعب اللي ما كاينش، الاخطاء التحكيميه ما عمرنا شفنا بيان واحد تنديدي، بيان استنكاري، في حين ان الفرق كيطرى لها مشكل بسيط كتلقى طلعت القيامة. علاش حنا واش ما عندناش ادارة؟ واش كل عام خصنا نعاودوا نفس الكاسيطه ونقولوا لا فلان ما طلعش، الناطق الرسمي فينا هو؟ اذا فين هذا الناطق الرسمي؟ دابا حنا كنتسناو بانه مثلا واحد السيد نسميه هو اللي هو بالقشور، تسنى انت بالقشور حتى يقول لنا، هو يقول لنا الحسنيه شحال شدات وامتى غتفك litige ديالها. باش ما كاينش شي واحد اللي يقول لنا حنا مشكل نفكوا litige، كتقول له تسنى حتى العام الجاي نفكو. اما هذا العام راه كاين 13 14 وكاين ال barrage، اذا حنا راه كاينين على حافة الهاوية. غدا ولا بعد غدا تلقى الحسنيه في deuxième série. وفريق اللي كيان اللي كيمثل جهة على قد الخلا انه يطيح ل deuxième série، راه اقسم بالله تتبقى وصمة عار عليهم عبر التاريخ. حنا هاد الهضرة فاش كنقولوها كنقولوا الهضرة ديال العقلاء، ماشي الهضرة ديال الجهلاء ولا الناس ولا ديك الهضرة ديال ديك الهضرة المخربقه لا سيدي شفار، لا لا لا، حنا ديك الهضرة ما كنقولوهاش. كنقول لنا هاد الناس هادو خصهم انهم يحاولوا شوية في هاد التسيير ديالهم يكون عقلاني. راه للاسف الشديد راه كنشوفوا شي كوارث يرثى لها صراحة، وكيضرنا هادشي في القلب بحكم اننا محبين ديال الحسنيه. راه بزاف ديال الناس كانوا بدهم اليوم يحضروا، بزاف ديال الناس، ولكن راه كل واحد هو سميتو ديالو. لذلك هذه رسالة كنوجهها لجميع رجالات مدينة اكادير، يلتفوا على هذا الفريق هذا، وان شاء الله راه حنا راه دايرين ثقة في الرجالات تاع اكادير، عرفنا واش فيهم النفس، ولكن الله يرحم لكم الوالدين لا تركنوا الى الظل، خرجوا للشمس شوية وبانوا حتى نتوما راه كاينين غيورين، والحسنيه عندها غيورين في الدار البيضاء وفي الرباط. راه اقسم لك بالله الا مستعدين انهم يدعموا الفريق ويحطوا فلوس صحيحه، لكنهم اش كيقول لك؟ كيقول لك انا من غنعطي فلوس يا صاحبي ومازال ما باين ليا والو. راه c'est normal يقول هكاك، انت الفريق ديما 14 13 14 13. هذا العام هذا غا باش تعرفوا راه 13 14 راه غادي يلعب حتى هو، غيلعب حتى هو ال barrage، اذا راه كاين مشكل.